تفضل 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 استاذ. 100 جزاك بركة، بس الباب استاذ. 100 استاذ، 100 جزاك بركة، 100 استاذ. عشت ايدك. هاي اخوي، ها استاذ، شو تنزل اللعبة؟ ولا حد يوصلك لساني؟ طب طبعا طبعا طبعا، بس منك منك. وين بالضبط؟ منك هناك هناك هناك. انطلق لي على الجناح. يا تعال هنا اقعد. استاذ، نورتنا. بلا كلام، ابدا انهي المادة. 87 طالب انا مدرس، 87 رسبوا، انت 88 ان شاء الله. احب حيلك. كلش احبها. استريح. والله شنو؟ هاي شنو الكلمة؟ تسالني لو مثلا قاعد تختبرني؟ لا. ايه؟ تسالني لو تختبرني؟ خجلتني خجلتني. شو السؤال؟ اختبار هو كان اكسجين، خلاص استاذ، اكسجين خلاص. هسه قريتها. ما عندنا امتحان استاذ، ما عندنا امتحان، ترى وين اشوف وياك ما عندنا امتحان. لازم تدرس؟ ايش قد سعيك انت؟ بفضلك ومجهودك وياي انت ما عفتني دقيقة واحدة، جبت 22. حلو حلو. خصوصي لو شنو؟ سوي لي طريق للتواليت. انت خلينا نبدا بمادتين. طريق للتواليت بسرعة نروح. خلينا في الحرب وين؟ لا بعدين راح اجمع. هذا وين صار؟ بس اطمس. تاخر كلش. غبي، غير تقول حاطين صابون بالقاع. اتون. ليش تغلط؟ اقعد. ليش تغلط؟ ترى قاعد انت واقف. قعدت. اوقف. طيب. الزم. وشنو ايش بيك ترى يعني كوشة. وين راحت هالشي جواتها؟ راسك ليش شاده؟ اشد حيلي واشد افكاري، اشد يعني شد حيلك. ايوه افكاري. يا امك. لا شرده. هالكتاب ما مفهومه. تقلبها. شكرا شكرا. تقلبها. قبل لا نبدي الشغلات الورقية البيبريه وانا انجليزي. وين هن؟ شنو ذا؟ وصلت 975 بقت 25. هدوم حمودي اريد اجيب لي اياه. قصدك فلوس؟ نعم. شو اسمه مال هاي؟ نعم. اسمه خص قوم قوم. وين؟ قوم قوم. وين؟ نبي احاوجك، ايش بقت عندنا بعد؟ ليش؟ بعد انا عمودك هاي مالت الدور الاول، زين؟ بعد شو اسمه ستار، بعدين عمود الدور الثاني. شو موظفين كرف فلوس على هذا حقتنا. اقعد. حلوة الصور حلوة. قريني درسني. شنو تشكك بعالميتي انا بالانجليزي؟ استاذ يعني بصراحة ابوي من الزعمه عندي يعني، ولا تضوج ولا ترجف، لا يصير عندك وغص بالمرش. استاذ بعد ما حاجة، بعد ما حاجة. شكلك نظرتك مو مال انت استاذ. كم؟ 35 سنة ادرس انجليزي. donkey بالانجليزي، و donkey donkey يعني. مبين donkey يعني استاذ، يعني شكلك مال دونكيين. شكرا. ب donkey ب donkey. شهادة. مدنك. حنحل لك الاسئلة الوزارية. ايه. There is how many صورة in the picture. بنظراتك. احسب. بنظراتك بخشمك. نعم. دروسك كلتها. نعم. هم شايف سؤال بالوزارة كله انت؟ هذا قدامي. هذا الوزاري، هذا السؤال. بعطيك نماذج مرشحات. هذا سؤال؟ نعم. دولة 87 اللي رسبوا كلهم نفس الاسئلة اللي اخذوها. يعني حقهم يرسبوا. قد سعيك؟ 22. اثول اثول. طبعا اذا من درسني درست donkey، شو يجيب يعني؟ المفروض تكتب donkey. donkey هي اللي راح تنجحك يا اثول. ظل هين بعد. There is how many بنية in the شارع street street street. استاذ ما ارتاحت لك استاذ. شارع بحفريات فليجي. استاذ ما ارتاحت لك استاذ. لا. استاذ ما ارتاحت لك. لا. اقف. ما ارتاحت لك، ما ارتاحت لك. اثبت. استاذ ترى ما تاريخ الجيش انا واقف وثبت، ما لاخذ جيش، ما ارتاحت لك استاذ. شو تريد؟ وجهك مو مال مدرس. ليش؟ اترك اترك اترك. وجهي مو مال مدرس مو؟ بدرس ما ادري شنو من جايبيه. عصبتني، يوم تسوي لي طريقة التواليت. طريقة التواليت. صاحبك التواليت، ما ضلعك التواليت. يلا. ما ليش عندك التواليت؟ وينها؟ هناك نفس المكان، مثلا غيرناه. شكرا شكرا. استاذ اقول له صراحة بالحقيقة خاف يزعل، والله خاف يزعل. يحكي واحدة. لا استاذ لا. تخبل. وين ملاك؟ وين ملاك؟ وين راح؟ وين هذا الطالب؟ هنا استاذ هنا. هسه غير يجي نكمل الدراسة. هنا استاذ. وين كنت؟ وين كنت؟ رحت شغله وجيت. احول احول. وين هاي الكلمة صحيح؟ استاذ حنقلب. خلي زين. بس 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 القى اشارة يا مضي. القى اشارة. بس ما يعرفون يسوقون. ايوه. اقف. على الخدمين. راح البال بنيه بسرعه. عجبتك مو استاذ؟ كم عيب. ليش تغلط علي هواي؟ بس استاذ مرخصتك. بس عندي موضوع صغير. كمل. اريد اقول لك بيه، اصارحك بيه. سولف. بس مو تزعل. مخطوبه بنتي. لا لا لا. لعد. هيك خلقه هيك ما ادور يعني جهالهم. نفس السنون، نفس السنون وارثتها من عندي. الله يحفظها. ارنب كان ارنب. لا تنام استاذ، مو تنام، بس خليني اقول لك شغله. ترى بس اقول لك شغله. street مو ستريت، street. علمني علمني. اعلمك اذا هيك ما حواصل انت من الغباء والدونكيه اعلمك. شكرا. street بالتاء، street جاب شلون جبتها بالنص. okay. والشغله الثانية ال picture ترى نفسها صوره، يعني ليش تقول picture صوره؟ يعني ترى هي مالتها يعني التفصيل مالتها صوره. والله. والشغله الطامة الكبرى. نعم. زين، وهاي سموتك وبنتك فرحان بيها ال donkey. ال donkey يعني مو طيب، مو طيب، يعني ال donkey مو طيب. زقطوني هنا ناس دان زقط. كمل. هاي حقيقة يعني استاذ، انت مو طيب. يعني هسه ال donkey معناها مطي؟ نعم. يعني ابوك طول النهار يسميني مطي؟ نعم. عمامي بالسلف يقولون عني مطي؟ نعم. الجهال بالمنطقة والجوارين والطلاب والاساتذه والمدير مالتي يقول عني مطي؟ مو طيب. شكرا شكرا. عفوا. سوي لي طريق خليني اروح. واللي مو محترمك قوم. اشكرك شكرا. bye مال الله.